السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قناة المفيد من كتاب تقدم المفيد من كتاب السماح بالرحيل لمؤلفه ديفيد هوكنز. يقع الكتاب في 380 صفحة و20 فصلا من إصدارات مكتبة جرير. يقول فران جريس الدكتور في الفلسفة والدراسات الدينية، وهو الذي قدم للكتاب في مقدمته: يقدم هذا الكتاب آلية من شأنها أن تفعل قدرتنا الفطرية على السعادة والنجاح والصحة والعافية، وكذلك الحدس والحب اللامشروط والجمال والسلام الداخلي والإبداع. ويعرف الدكتور هاوكنز في الفصل الأول تقنية السماح بالرحيل بقوله: إنها عبارة عن نظام واقعي يقضي على العقبات والتعلقات، ويمكن تسميتها أيضا بتقنية التسليم. وقد أثبتت الأبحاث أن هذه التقنية أكثر فعالية لأنها تعمل على السماح برحيل المشاعر السلبية والقيود. في الفصل الثاني يتحدث عن آلية السماح بالرحيل وعن حالة التسليم، فيقول: نحمل على عاتقنا تراكمات من المشاعر والسلوك والاعتقادات السلبية، وهذا الضغط المتراكم يجعلنا بائسين، وهو مصدر للكثير من الأمراض والمشكلات التي تواجهنا. ما هي حالة التسليم؟ هي أن نتحرر من مشاعر سلبية في منطقة معينة، وبهذا نسمح للإبداع وكذلك العفوية بالظهور بدون أدنى مقاومة أو تدخل من الصراع الداخلي. لدينا 3 طرق في التعامل مع المشاعر: القمع والتعبير والهروب. وفي حين أن قمع المشاعر وكبتها تدفن المشاعر، فتظهر لاحقا على هيئة انفعال وتوتر في العضلات والرقبة والظهر وصداع ومغص حاد واضطرابات والتهابات وارتفاع ضغط الدم وحالات جسدية أخرى. أما التعبير فيعتقد البعض أنه تنفيس عن المشاعر، ولكن على العكس من ذلك فإن المشاعر المعبر عنها تزيد وتعطي طاقة أكبر. أما الهروب وهو تجنب المشاعر من خلال الإلهاء، فهو أساس صناعة التسلية والخمور، وكذلك طريقة مدمني العمل وتعاطي المخدرات وجميع أنواع الإدمان. أما آلية السماح بالرحيل وهي إدراك شعور ما والسماح بظهوره والمكوث معه، والسماح له بأن يأخذ مجراه دون محاولة تغييره أو القيام بأي شيء حياله. إنه ببساطة يعني السماح له أن يكون هنا، والتركيز على التخلص من الطاقة التي تكمن خلفه، ونتحرر من كل الأفكار المرتبطة بذلك الشعور. في الفصل الثالث يتكلم عن تركيب العواطف، ويقول: تكشف أي دراسة نفسية أن الهدف الأساسي الذي يحل محل أي هدف آخر بالنسبة للإنسان هو البقاء، وطريقة العقل في البقاء هي استخدام المشاعر، والتي بدورها تولد الأفكار، ويتم نسيان الشعور الضمني أو تجاهله، ولهذا يصبح الناس غير مدركين لأسباب تصرفاتهم ولا يعرفون سبب قيامهم بما يقومون به. وهناك طريقة بسيطة تساعدنا على إدراك الأسباب العاطفية الكامنة لأي نشاط نقوم به، من خلال استخدام سؤال "من أجل ماذا؟" ومع كل إجابة نكرر نفس السؤال "من أجل ماذا؟" حتى يظهر الشعور الأساسي. على سبيل المثال، رجل يريد سيارة كاديلاك، يقدم له عقله كل الأسباب المنطقية لهذه الرغبة، إلا أن المنطق لا يفسرها، ولهذا يسأل نفسه: من أجل ماذا أريد الكاديلاك؟ حسنا، كي أحقق مكانة وتقديرا ومنزلة رفيعة كمواطن ناجح. ومرة أخرى: لأجل ماذا أريد هذه المكانة؟ قد يقول: كي أكسب الاحترام أو أشعر بالسعادة. وهكذا، فإن الأسئلة المستمرة عن السبب تكشف أن هناك بالأساس مشاعر عدم أمان وتعاسة والقليل من الإشباع. مقياس المشاعر. واختصار هذا المقياس هو أن كل شيء يبث طاقة إما إيجابية أو سلبية، ومن خلال الحدس يمكن التفريق ما بين الشخص الإيجابي والشخص السلبي، وتقدم خريطة الوعي نظرة خطية ولوغاريتمية لمجال الطاقة غير الخطي هذا. فكل مستوى يقاس ما بين 1 و1000، حيث يمثل الألف مستوى التنوير التام في أعلى الخريطة، أعلى مستوى يمكن تحقيقه في عالم الدنيا، في حين أن مستوى العار 20 الذي يقع في أسفل الخريطة قريب من الموت، يمثل مجرد البقاء. أما مستوى الشجاعة 200 فهو النقطة الحرجة التي تظهر التحول من الطاقة السلبية
إلى الإيجابية، وهي طاقة النزاهة والصدق والتمكين والقدرة على المواجهة، في حين أن مستويات الوعي التي تقف أسفل الشجاعة هدامة، وما يقع فوقها داعم للحياة. وتقاس الشاكرات أيضا في خريطة الوعي كما يلي: شاكر التاج 600، شاكر العين الثالثة 525، شاكر الحلق 350، شاكر القلب 505، شاكر الضفيرة الشمسية 575، شاكر العجز 275، شاكر الجذر 200. وعندما نتخلى عن المشاعر السلبية تزداد الطاقة في الشاكرات العليا وتتعزز المشاعر الإيجابية. أما الفصل الرابع فهو مخصص للحديث عن اللامبالاة والاكتئاب. يقول ديفيد هاوكنز: اللامبالاة هي الإيمان بلا أستطيع، هي الشعور بأننا لا يمكننا فعل أي شيء حيال موقفنا ولا أحد آخر يمكنه مساعدتنا. وتدل اللامبالاة على قلة طاقة الحياة، وهي قريبة من الموت. ويمكن التخلص من اللامبالاة من خلال تذكير أنفسنا بهدفنا: أن نزيد من مستوى الوعي، وأن نتحرر أكثر، وأن نصبح أكثر فعالية وسعادة، وإدراك أن أغلب لا أستطيع هي في الواقع لا أريد. الفصل الخامس: الأسى. الأسى تجربة مشتركة فيما بيننا، نشعر أن الأمور صعبة ولن ننجح ولا نحب ولا نحب. إنه شعور الندم، إنه شعور لن أتخطى هذا الموقف أبدا، هذا صعب جدا، لقد حاولت ولكن دون جدوى. إلا أنه يختلف عن اللامبالاة، والتي يتملكنا فيها شعور أنه لا أحد هناك يمكنه مساعدتنا، فهنا نستغيث أحيانا بشخص آخر لمساعدتنا. السماح بالشعور بالأسى. الأساس النفسي لكل الأحزان والشعور بالأسى هو التعلق والتملك والشعور الكامن بالاحتياج، ويحدث هذا عندما نشعر أننا غير مكتملين بذواتنا. أكثرنا يقمع ويكبت هذا الشعور، والرجال يميلون أكثر لإخفاء هذا الشعور، حيث يعتبر أن البكاء من الجبن وعدم الرجولة. والأسى المقموع هو المسؤول عن العديد من الأمراض السيكوسوماتية، وهي أمراض ناتجة عن الضغط النفسي والتوتر في العقل الباطن، وغالبا ما يكون غير منطقي. التعامل مع الخسارة. الخوف من الفقد والخسارة هو ما يسرع حدوث الخسارة، ويتم التعامل عادة بطريقتين: الأولى التعلق ومحاولة تقوية العلاقات، والثانية الإنكار والتجاهل، على أمل أن الوقت كفيل بإصلاح ما فسد. ولكي نتعامل مع الخوف من الخسارة يجب أن نسمح برحيل ذلك الخوف بسؤال: ما الذي يمثله ذلك الشيء أو الشخص في حياتي من إشباع؟ وهل ستظل العواطف بلا إشباع عند الفقدان؟ وخاصة إذا آمنا بأن دوام الحال من المحال، وأن كل العلاقات عابرة، بل إن الحياة ذاتها عابرة أيضا. ومن التعاليم المعروفة التي تطبق بصورة واسعة هو دعاء السكينة. أحد الخطوات في برنامج 12 خطوة لعلاج الإدمان: اللهم امنحني السكينة كي أتقبل الأمور التي لا أستطيع تغييرها، والشجاعة لأغير الأمور التي أستطيع تغييرها، والحكمة لأعرف الفرق بينهما. في الفصل السادس يتحدث عن الخوف، ويقول إن جميعنا يعرف الخوف ووجوهه العديدة، وشعرنا بالقلق والفزع دون معرفة الأسباب. أما الهلع فهو خوف مزمن، وجنون الارتياب هو أقصى درجات الخوف. وفي أشكاله المعتدلة نكون غير مستقرين، أما في حالاته القوية نكون مفزوعين ومتوترين ومرتابين ولا نشعر بالأمان. وينقلنا الاستعداد للسماح برحيل الخوف والتغلب عليه تلقائيا إلى المستوى التالي، ألا وهو الغضب. وهكذا فإن حقيقة أننا نستطيع مواجهة هذا المزيج من مشاعر الخوف والغضب والتخلي عنها ينقلنا فورا إلى مستوى الفخر والشجاعة. تأثير العلاج بالحب. من هنا يمكننا أن نتعلم أحد قوانين الوعي: الخوف يشفى بالحب. وهذا القانون كان الخلفية الأساسية لسلسلة كتب الطبيب النفساني جيري كامبولسكي، مثل كتاب الحب هو السماح للخوف بالرحيل، Love is letting go of fear. لهذا تكون مخاوف الشخص الذي اختبر مقدارا كبيرا من الحب في وقت مبكر من حياته أقل، ويكون سباقا، ولكن الحب طاقة غريزية في داخل كل منا، ومن طبيعة وجودنا وطبيعة طاقة الحياة. احتواء الظل. إحدى عقبات التطور العاطفي هي الخوف مما تم دفنه في اللاوعي،
والذي يسميه كارل يونغ الظل، فيقول إن الذات لا يمكن أن تتعافى وتكتمل إلا في حال نظرنا إلى الظل واعترفنا به، وهذا يعني أن ما ندفنه بداخلنا هو كل شيء نكره الاعتراف به. وفي الحقيقة تكمن مهمتنا أن نعترف بوجود هذه الأفكار، وبمجرد ذلك نتحلى بحس الدعابة حيال كل الصور المخفية التي تعرض على شاشة اللاوعي، فلا يعود للظل أي قوة بعد ذلك. الشعور بالذنب، وهذا يصاحب كل المشاعر السلبية، ولهذا فأينما كان هناك خوف يوجد شعور بالذنب، ومن غير المرجح أن تتواجد الأمراض بدون الشعور بالذنب. الفصل السابع: الرغبة والرغبة كعقبة. عندما نكون تحت تأثير الرغبة فإننا لا نعود أحرارا، فتتحكم بنا وتستعبدنا وتجرنا من أنوفنا. يمكن رؤية الوهم الأساسي في جملة الطريقة الوحيدة لحصول ما أريد هو الرغبة به، فإذا سمحت برحيل رغبتي فلن أحصل على ما أريد، وفي الواقع فإن الحقيقة عكس ذلك. فالرغبة وخصوصا الشديدة منها مثل التعطش كثيرا ما تمنعنا من الحصول على ما نريد. الملكية والفعل والكينونة. تتدرج مراحل الوعي عموما من المنخفض للأعلى، فتنتقل من الملكية حيث ما نملك هو ما يؤخذ بالاعتبار، إلى الفعل حيث يكون ما نفعله هو أساس قيمتنا وطريقة تقييم الآخرين لنا. إلا إننا عندما نصعد إلى الكينونة، إلى المحبة، يقل الفعل ويقل الانغماس في الذات وخدمتها، ونتوجه أكثر وأكثر نحو خدمة الآخرين. فكلما نما وعينا نرى أن هذه الخدمة الموجهة بحب نحو الآخرين ينتج عنها تلقائيا إشباع لحاجاتنا. لذا فإن الناس لا يسعون لمرافقتنا بسبب ما نملك، ولا بسبب ما نفعل، ولا بسبب المسميات الاجتماعية الأخرى، ولكن بسبب ما صرنا عليه وبسبب قيمة وجودنا. فنوصف بأننا شخص مشرق يجب على الناس أن يقابلوه ويتعرفوا عليه. نوصف الآن بشخص كاريزمي. أما مستوى الكينونة فهو النموذج المثالي، ففيه لا يهتم أحد بما يفعله الآخرون في العالم ولا بماذا يملكون، وإنما يهتمون فيما إذا حققوا أهدافا داخلية كالصدق والانفتاح والمشاركة والمحبة والرغبة بالمساعدة والتواضع والإخلاص والوعي، فهم يهتمون بطبيعة الكينونة. التعظيم. غالبا ما نطارد هدفا ما وبعد أن نحققه نصاب بالإحباط، وذلك لأن الشيء بحد ذاته لا يتوافق مع الصورة التي تصورناها عنه، لأنه كان تعلقا عاطفيا جعلنا نضخم من شأن الشيء لدرجة جعلناه أكبر من الحياة نفسها، وأسقطنا عليه صورة سحرية قادتنا إلى الاعتقاد بأننا إذا حصلنا عليه فسنحقق حالة أعلى من السعادة والرضا. التعظيم هو العيش في مستوى خيالي، لهذا عندما نشرع بالسماح في رحيل الرغبة يجب أن نزيل كل مبالغة ووهم ورومانسية، وبمجرد ما نتخلى عن التعظيم سيكون من السهل أن نسلم الرغبة. فإذا ما سمحنا برحيل الهالة الوهمية الفاتنة يمكننا الحصول على ما نريد مباشرة من دون الخوض في وعود خداعة تقودنا إلى الإحباط وخيبة الأمل بسبب التعظيم والمبالغة. في الفصل الثامن يتحدث ديفيد هوكنز عن الغضب، ويقول: يوجد الكثير من الطاقة في الغضب، ولذلك قد نشعر فعلا بالطاقة عندما نكون منزعجين أو غاضبين. وإحدى الحيل التي يتعلمها الناس هي أن ينتقلوا إلى أعلى بسرعة، من اللامبالاة والأسى إلى الغضب، ومنه إلى الفخر، ومن الفخر إلى الشجاعة. والسؤال: هل يمكن استخدام الغضب بإيجابية؟ والإجابة نعم، ولكن فقط إذا استعملنا طاقة الغضب بطريقة بناءة لمصلحتنا، فتكون مثلا إلهاما للعمل على مشروع، أو طاقة تنقلنا إلى مستوى أعلى، وإلهامنا في تحسين مهارات التواصل وتطوير الذات. ويمكن أن يلهمنا في النظر إلى داخلنا ونتخلى عن كل المشاعر السلبية من خلال القبول. فبدلا من أن نشعر بالغضب تجاه الموقف يمكن أن نتقبله ببساطة. التضحية. وفي جانب التضحية يصيبنا الغضب عندما لا يتم الاعتراف بتضحياتنا، وطريقة موازنة هذا الغضب تأتي من خلال الاعتراف بالفخر
ثم التخلي عنه وتسليم رغبتنا بالشعور بالمتعة من الشفقة على الذات. وبدلا من هذا يمكننا أن نرى جهودنا المبذولة على الآخرين كهدايا، فنختبر فرحة أن نكون كريمين مع الآخرين كمكافأة خاصة بنا. التقدير والاعتراف. من الممكن أن نخوض هذه التجربة القيمة من خلال أن نختار شخصا ما في حياتنا نرى من وجهة نظرنا أنه بارع في انتقادنا، ونبدأ الآن بالانتباه إلى أننا فشلنا في تقديره، فنسلم كل مشاعرنا السلبية تجاهه ونبدأ بإعطائه مكانة ونؤكد قيمته في الحياة. ودائما في مثل هذا الموقف يكون الشخص الآخر لا يشعر بالتقدير والاعتراف والمساهمة التي يبذلها في حياتنا، وبمجرد أن يتم تقدير قيمتهم في حياتنا يتوقف التذمر. التوقعات. عندما نتوقف عن الضغط على الآخرين بسبب توقعاتنا منهم، فإننا نخلق لهم بداية ليستجيبوا بعفوية إيجابية. إننا نحصل على ما نريد عندما نتوقف على الإصرار عليه. الفصل التاسع: الفخر. كباقي المشاعر السلبية، فالفخر خال من الحب، وعلى هذا فهو هادم بالأساس. والفخور هو الشخص المتعنت والمتعجرف والمتبجح والمتكلف والأفضل من الآخرين والمتغطرس والمغرور والأناني. إن الفخر الفكري يؤدي إلى الجهل، والفخر الروحاني هو العقبة الأساسية للتطور الروحاني والنضوج لدى كل شخص. فالفخر الديني والإعجاب بالرأي لدى الرجل الصالح وفكرة أنه هو فقط من يملك الطريقة الوحيدة والصحيحة هي أساس كل الحروب الدينية والتنافس والظروف المشؤومة. هشاشة الفخر. دائما ما يكون المغرور في وضع دفاعي بسبب انتفاخ الغرور، وعلى العكس من ذلك فإن الشخص المتواضع لا يمكن إذلاله لأنه محصن وقد سمح للفخر بالرحيل. فالمتواضعون يتمتعون بأمان داخلي وتقدير للذات. الفصل العاشر: الشجاعة. في حين تهتم مستويات الوعي المنخفضة بالأخذ، فإن المستويات العليا مع طاقة أكبر تكسبنا القدرة على العطاء. وفي مستوى الشجاعة تكون لدينا موازنة طبيعية بين الأخذ والعطاء، والتوازن أيضا بين العمل والمتعة والحب. في هذا المستوى يتميز الأشخاص باهتمامهم بالحصول على وظائف تعود بالفائدة على العالم، فهم يرغبون بالشعور أن هناك معنى لوظائفهم أكثر من مجرد الحصول على راتب. في مستوى الشجاعة نحن قادرون على المزاح والنشاط والثقة والوضوح، ويمكننا أن نكون مبدعين ومنفتحين ومقدرين لمشاعر الآخرين، ونهتم بدعمهم وتشجيعهم وإمدادهم بالقوة الإيجابية والحب. في الفصل 11 يتحدث عن القبول، ويقول: إن في القبول، أي قبول الذات وقبول الآخرين، نصفح عن ماضينا وماضي الآخرين، ونعالج استياءات الماضي وتسليم المشاعر السلبية التي أنتجت من الذات القاصر، ونشعر بالأمان وأننا يمكننا أن نخدم الآخرين بدون أن يراودنا شعور بالتضحية بالذات. يوجد شعور أنا بخير وأنت بخير، وندرك معنى الحب. ففي هذا المستوى من القبول يصبح الحب حالة مستقرة ودائمة في العلاقة، لأن مصدر الحب داخلنا وينبع من طبيعتنا. وبسبب الشعور بالأمان في هذه الحالة فإننا نسمح لأنفسنا أن نكون هينين ولينين وعلى طبيعتنا، وكل شيء متقن وجميل بالحالة التي هو عليها، والجميع يقوم بأفضل ما يمكن أن يقوم به. الفصل 12: الحب. الحب يتميز بالدفء والامتنان والتقدير والتواضع واكتمال الرؤية، وهو الطاقة التي تشع عندما يتم التخلي عما يحجبه. عادة ما يعتقد الناس أن الحب هو الحب الرومانسي كقول حبيبي وحياتي، ولكن الحب الرومانسي ما هو إلا جزء بسيط من حياة الإنسان. فهناك أنواع من الحب تصب في تجاربنا اليومية: العائلة، الأصدقاء، الحيوانات الأليفة، والمدينة والأهداف والابتكار. الحب كفضيلة وتسامح وقبول. الحب يسهل الشفاء ويحول الحياة، فعندما تصبح محبا يبدل كل شيء حولك بسبب إشعاع هذه الطاقة التي تحدث من نفسها،
دون أن يكون علينا القيام بأي شيء حيالها ولا أن نطلق عليها أي مسمى. وكما ذكرنا أن المشاعر المنخفضة مرتبطة بطاقة متراكمة في مراكز الطاقة الدنيا بالجسم، وتسمى الشاكرات. ومع ارتفاع وعينا بسبب السماح برحيل السلبية، فإن هذه الطاقة تميل إلى أن ترتفع إلى مراكز عليا. وهكذا في مستوى الحب تصعد الطاقة إلى شاكرا القلب، وعندما يصبح الحب غير مشروط ومبهج أكثر من وقت مضى، فإن البعد الشخصي للحب يخلي السبيل للحب الكوني من خلال السماح للذاتية والأنانية والتعلق والصراع الداخلي بالرحيل باستمرار. نختبر الحب اللامشروط الذي هو حالة داخلية روحانية لا يتوقع أي شيء من الآخرين، وهي حالة نادرة تتسم بالإشعاع والتعبد والطهارة والرحمة والصبر والإيثار. يصل في الفصل الثالث عشر للحديث عن السلام، وهنا تغيب السلبية تماما ونختبر المحبة الشاملة كسكون وطمأنينة وخلود وكمال وإشباع وهدوء وقناعة. ويتم تجاوز الذات الشخصية وتهيمن الذات الداخلية. وقد نشرت في الأعوام الأخيرة أبحاث عدة تتحدث عن تجربة الاقتراب من الموت، حيث حصلت هذه التجربة في ظل ظروف متنوعة لأشخاص ماتوا ثم عادوا لأجسادهم، وعادة تتحول حياتهم من هذه التجربة ولا ينسون ما حصل لهم أبدا، فرؤيتهم للعالم ومعناه قد تغير كليا. ونصف الشخص الذي وصل إلى حالة السلام بأنه متنور ويتمتع بحالة البركة. وفي داخل هذه الحالة وأبعد منها يوجد حالات متقدمة ومتنوعة من التنور ومستويات من الإدراك، وصفها الصوفيون والحكماء والقديسون. الفصل الرابع عشر: تخفيف التوتر والأمراض الجسدية. على الرغم من أن حالة السلام متاحة لنا جميعا، إلا أن القليل فقط جدا من الناس توصلوا إليها، في حين أن التجربة الداخلية لأغلب الناس تتميز بالتوتر المستمر. والتوتر والضغط نتيجة مباشرة لكمية المشاعر المكبوتة التي راكمناها، وكلما تم التسليم برحيل كمية أكبر من التضييق النفسي، قلت إمكانية تعرضنا واستجابتنا للضغوط والأمراض المتعلقة بها. من الأخبار التي تنقل يوميا عن حالات تشاف من أمراض خطيرة وقاتلة من خلال استخدام تقنيات نفسية روحانية، حيث يتحقق الشفاء للعديد من الحالات بعد فشل كل الطرق الطبية. وأحد الأسباب لذلك هو أن المريض في مرحلة لا يوجد شيء آخر يمكننا القيام به من أجلك، يستسلم ويسعى لتقبل طبيعة المرض والسبب الرئيسي الحقيقي له. وفي الاعتراف بالمشاعر المقموعة والسماح برحيلها، يقل نسبة التعرض للمشكلات والأمراض المتعلقة بالتوتر، وتتحسن الصحة البدنية والحيوية. وعن التدخلات لتخفيف التوتر، يرى هاوكنز وبناء على دراسات أيضا أن التأمل والاسترخاء والسماح برحيل المشاعر السلبية بمجرد ظهورها والتقنيات الداخلية تعمل أفضل من الطرق الطبية. الفصل الخامس عشر: العلاقة بين العقل والجسم. الجسد يتبع العقل، والجسد سيعبر عن المعتقدات الموجودة في العقل سواء على المستوى الواعي أو اللاواعي. وهكذا فإن الديناميكية الكامنة خلف الأمراض تحدث من خلال آليات يتم تنفيذها عبر تغيرات تنجم من العقل، تؤثر في تدفق طاقة نظام الطاقة الحيوية. لهذا فالأوبئة في الواقع من صنع الإعلام، إنفلونزا الخنازير على سبيل المثال، حيث أن التحذيرات بشأن الأخطار الصحية المبنية على الخوف تهيئ البيئة الذهنية التي سيتحقق فيها ما تم الخوف منه. الفصل السادس عشر: ثمرات السماح بالرحيل. النضج العاطفي. عند السماح برحيل المشاعر السلبية ينتابنا السرور والرضا، لأننا بدأنا باختبار التأثيرات القوية للتخلص من العقبات، ويصبح هناك زيادة في الطاقة المتاحة للإبداع والنضج والعمل والعلاقات الشخصية. حل المشكلات. آلية السماح بالرحيل في حل المشكلات مذهل للغاية، لا تبحث عن إجابات، ولكن بدلا من ذلك تسمح برحيل المشاعر الكامنة خلف السؤال، فنجد الإجابة بانتظارنا، وتصبح القرارات أكثر واقعية. أسلوب الحياة.
تعتمد الكثير من نشاطاتنا وتعلقاتنا على الغضب والخوف والشعور بالذنب والفخر، وعندما يتم التخلي عن هذه المشاعر السلبية نصعد إلى مستوى الشجاعة، حيث تحدث تغييرات في الحياة وتزداد قدرتنا على الحب. الفصل 17: التحول. من شأن تسليم سريع وبسيط أن يؤدي وبدون سابق إنذار إلى إحداث تغيير كبير في حياتنا على مستوى الصحة والثروة والسعادة. ويمكننا أن نتخيل العملية كعجلة القيادة في السفينة، فإذا ما غيرنا ولو درجة واحدة في بوصلة السفينة فإننا سنلاحظ اختلافا بسيطا جدا، ولكن كلما أبحرت السفينة ساعة بعد ساعة ويوما بعد يوم سينتهي بنا هذا التغيير البسيط إلى مكان مختلف تماما يبعد أميالا عن المسار الأصلي الذي تحركنا منه. الفصل 18 يتحدث فيه ديفيد هاوكنز عن العلاقات، ويقول: ترتبط العلاقات برغباتنا الأساسية في الحب والأمان، وهي تستثير مشاعرنا، تلك المشاعر الإيجابية والسلبية على حد سواء. ومن الاستجابات العاطفية السلبية الشائعة الغضب، وهو الأكثر سلبية، ومن المحتمل أن تكون استجابة الشخص الآخر بتجنبنا وتبادل الكراهية معنا. وعلاج هذا الجانب هو أن نصعد إلى مستوى الشجاعة وننظر إلى أسوأ مشاعرنا ونعترف بأنها جزء من كوننا بشر، وسيتضح لنا بمجرد الاعتراف أن المشاعر السلبية تكبدنا ضرائب عاطفية ضخمة، وهذا السبب وحده كاف لتبرير سبب التمعن بها والسماح لها بالرحيل. ومن المشاعر السلبية أيضا الشعور بالذنب، والغاية منه التخفيف والتلطيف والهروب من العقاب، ومن خلال العقاب الذاتي. وبهذا فإن تقديرنا لذاتنا المنخفض يوجه إلينا من خلال الآخرين على شكل الحط من قيمتنا، وتأتي مشاعر اللامبالاة والأسى والاكتئاب والحزن، وهدفها إثارة الشفقة والتعويض. ويمكن تجاوز ذلك من خلال التحلي بالشجاعة في السماح لتلك المشاعر بالظهور، والاستعداد بالتسليم والسماح لها بالرحيل. ومثل ذلك مشاعر الخوف التي تولد طاقة ذاتية داخلية تركز على الأمور السلبية للهروب منها. ومن المفارقة أن الشيء الذي نخاف منه ونحمله في عقولنا يتحقق، فكأنها نبوءة حققت نفسها. ومشاعر الفخر المرتبطة بمستويات الغرور والغطرسة كلها تتلاعب بالشخص وتدمر العلاقات وتقلل من تقديرنا لذاتنا، وهذا ما نحصل عليه من الآخرين أيضا. وعلى العكس من ذلك فإن للمشاعر الإيجابية المرتفعة عن مستوى الشجاعة والاستعداد والثقة تنعكس على ردات أفعال الآخرين بالتعاون والاحترام والاستعداد ليكونوا معنا. الفصل 19: تحقيق الأهداف المهنية. كما رأينا أن مشاعرنا هي التي تحدد وتنتج نوعية التفكير التي تقودنا إلى النجاح أو الفشل، لأن المشاعر هي مفتاح توسيع أو تقليص مواهبنا وقدراتنا ونشاطاتنا. وأحد أبرز المشاعر السلبية التي تحجب النجاح في الحياة المهنية هي الحسد، خاصة عندما ننظر إلى الآخرين وإنجازاتهم ونقارن أنفسنا بهم. وعلى العكس فإن تحرير القدرات والأفكار الإبداعية والمواهب والمهارات والقدرة على اتخاذ القرارات السليمة يحدث تلقائيا نتيجة لحالة العقل الإيجابية التي ظهرت عندما تم تسليم الجوانب السلبية. الفصل 20 والأخير: أيها الطبيب اشف نفسك. في هذا الفصل يشارك ديفيد هاوكنز تجربته الشخصية في الشفاء والتعافي من العديد من الأمراض البدنية، ويذكر فيه مجموعة من المبادئ التي سهلت عملية الشفاء والتي سنهتم بذكرها أيضا هنا. وأهم هذه المبادئ: الفكرة شيء لديه طاقة وشكل، العقل بأفكاره ومشاعره يتحكم بالجسد، ما يتم التمسك به بالعقل يميل للتعبير عن نفسه من خلال الجسد. يمكن للمعتقدات في اللاوعي أن تتجلى بصورة مرض حتى وإن لم يكن هناك تذكر للمعتقدات الكامنة. من الضروري أحيانا كي يتم التخلي عن شعور ما الاعتراف أولا بمكافآته والسماح لها بالرحيل. وأخيرا الطيور على أشكالها تقع. رافق الناس الذين يتبعون نفس الحافز أو شبيهه ويهدفون إلى توسيع وعيهم وشفائهم. شكرا للمتابعة. لا تنسى مشاركتنا رأيك في التعليقات واقتراح كتب جديدة
لإضافتها إلى القناة.